قسطويا انتيك. هذا يشرب قهوة وما يخلصش. أما يا اخي راكي هنا. مرا مقرونة تزيد تعيط وتزيد دير لنا مشكلة. انتيك غير التليفون اللي نشريه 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 نشريه. مالا عطيني واحد simple ورخيص. ودرك عشية كامل واحد ما غلط، درك انا اللي نغلط. المزية اللي رفد. مسا الخير. اسمعي يا خطافة الرجال يا اللي ما تحشميش، ونزيد نخبر عليك خاوتي يلقاوك في الزنقة يمرمدوك يبهدلوك. زاهية وجميلة عندهم الحق، سو برك يقولوا لي لازم لك شوية وقت باه تتلاقاي مع مكتوبك. أنا سنيت شهرين واليوم الحمد لله رايح يتسقم سعدي. لازم نخلي البير بغطاه، ما نقول لحد ما نسمع حد، صم بكم. العين صعيبة ويا بعدانا تجري ليا بزاف. ما لا بصح لازمني نشاور جميلة هي برك ونقول لها تكتم السر. ماذا بيا تعطيني خيوط كيفاه نمشي، هي مجربة وقال لك سال المجرب وما تسالش الطبيب. وما كانش فكرة اللي تضمن النجاح. هنا حنونه ما ينفع لا عقار لا عمار بوزوار، تشبكي فيه بيديك وبسنيك وما تخليهش يهرب لك. بصح انا لو كان نعرف باللي ماهوش ولد ناس لا عقاله لا تربيه واش ندير به؟ سمعيني مليح صالحه، هذه مهمتك، انت اللي تبدليه وتسقميه وتنجريه وترجعيه على ميزك. الخير مرا والشر مرا، كل شيء راهو بين يديك. كاين نساء داو رجال طايرين وماتشو ورجعوهم للطريق ويمشوا بالاشارة، بصح كاين تاني نساء اللي داو رجال الله الله وهبلوهم وخلوهم يهربوا بحلالة الروح. انت عينك هي ميزانك. اسمعي، من كل هذا لازم يجي يخطبك وفلحي. خلاص خلاص ما طاحتش في ودن طرشات، من اليوم نبدا العملية، غير يعيط برك. ايه عيطيلو زوخي وفوخي وكذبي عليه، حتى هو راح يكذب عليك حتى يجي نهار وين فيكم كل واحد يفيق بالكذبه تاع الاخر. بصح هذاك الوقت يكون فات الحال باه ترجعوا للور. يعطيك الصحة يا جميلة، راهي مخلوفه ان شاء الله. لا لا خلاص دوك الامور توضحت لي مليح مليح، هيا بقاي على خير. OK حنونه، bye. علاش راكي طالقه صوتك هكذا قدام الجيران؟ يا اخ الف خطره قلت لك كي تحبي تهضري بالتليفون استناي حتى تدخلي للدار. كتر الخطة على الباب يما، على الباب يما، افتحي واختاري عريس ليا. حبسي بالهبال بركي مش طيح، روحي الكوزينة راه يستناو فيك الماء عليا. هي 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 بابوله خي طفله يا اخي. حبش يقطع هكذا صارت الزاهيه، كوبات عليه شحال من مرة هو يعاود. الو. انا السيد اللي غلط مقبل. ايه عرفت صوتك. عجبني صوتك وحبيت نزيد نسمعه. صح، صوتك حنين ويحيي النفوس. ماذا بيا نسجلو في سيدي، نوض بيه ونرقد بيه. حشمتني. تحب نتلاقاو؟ هذه 3 ايام وحنا نهضروا غير في التليفون. بصح انا راني خايفة ما نشبهش المراة اللي راك مدايرها في بالك. المراة اللي دايرها في بالي ماهيش غير تصويره، هي انسانه تخمم وتفكر مليح، عندها كلام رزين وشخصية قوية، وفي هذا الامر تشبه لها بزاف. خلاص، وين وقتاش نتلاقاو؟ غدوه بيتزيريا. غدوه ما نقدرش نخدم. بالك بين 12 و 2 وانت ما تخدمش؟ ماشي نخدم، بصح على جالك نقدر نخرج. هيا خلاص، وكيفاش نعرفك؟ نتفاهموا على المكان والساعة ونجربوا نتلاقاو، وإذا صعبت التليفون بيناتنا. هيا خلاص. الحمد لله يا ربي. يا درا شكون هو سعدي؟ هذاك الشباب ولا الاخر؟ درك نعرف. يا خوتي حكمتني الرعده، قلبي يخبط. يما شنو هذا؟ سعدي رماني لهذاك المزعوق، هاد الزهر المشوم وهاد العقوبة المسوده. لا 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 لا. كما يقولوا لي ماشي كاتبه من فم الطيح. نعفس على قلبي، نغمض عينيا ونصدم، وكما يقولها بابا منين راشيه تتقطع. يعني هما يقولوا الزين للنساء ما يعمر ما يعلي. نصدم وخلاص. يا ربي خرجها على خير يا ربي. نصدم، ايه نصدم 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 نصدم. هيا courage صالحه، courage courage، ماشي غول عبد كيما العباد normal. ربي خرجها على خير وما تزيدنيش خلعه واحدة اخرى ونصدم. كيما قلت لك الخدمة ماشي خدام، وباه نقول بابا عطينا المصروف ما نقولوش، surtout ملي ما توفات العجوز الله يرحمها، زاد تزوج بوحده مسمومة وزيد بالزيادة تكرهني. يتسمى الحل تاعك لازم تتزوج وتخرج من دار والديك هكذا. هي علاها بها راني نحوس على وحده اللي تسترني. ولازم تكون خدامه. معلوم تكون خدامه وعندها السكنة. ما نكذبش عليك، راني حاب نعيش في داري وحدي. عندك الحق، ما طلبتش المحال. هادو هما الرجال تاع الصح، هادو هما. وانتي يتوفروا فيك هاد الشروط؟ معلوم. وراكي قابله؟ تقدر تقول بقات شوية بك امور صغيرة نتفاهموا عليها. راني نسمع. راني حابة نعرف صداق راح يكون غالي. صداق اذا كان عندك appartement واجدة وفيها كل حاجة، صداق ما كان لا به. هيا خلاص، وقتاش نجيو نخطبوا؟ الا حبيتو من غدوه. مالا التليفون ما بيناتنا. سمحي لي كمل لك كريدي، تقدري تفليكسي لي؟ هاك التليفون تاعي، انا ما عندي ما ندير به. راني قابل، وهذه هي اول هديه تاعك. انا ما عندي ما ندير بالتليفون، انا وخاصني الزهر. حبس انت، حبس، نحي ال générique، عندي كلام الحراير. يا البنات، انا اختكم اللي عندها الزهر بزيادة تبعت لي غير شوية برك، شوية برك. راني خايفة لمبور ويقتلني توحدين.